Les mathématiques de sixième primaire, premier semestre, avec Monsieur Ahmed. Bien, première leçon. Le rapport et la proportionnalité. Le rapport, c'est-à-dire quoi le rapport? Le rapport est la comparaison entre deux quantités ou deux nombres de même nature et de même unité. Il y a un rapport ou une comparaison ou une mukarna, une comparaison entre deux حاجتين. بس الحاجتين دول لازم يكونوا ليهم نفس اليونيتي. يعني مثلا لو كان الحاجة الأولانية بالمتر لازم الحاجة التانية تكون برضو بالمتر. دي بالبياستر دي بالبياستر دي بالليفر دي بالليفر. مام يونيتي. بيان. نمبر 2 لو رابور انتر دو نومبر. ازاي بنكتب الرابور؟ اللي هي دو ميثود في طريقتين. Première méthode, avant taria, donc il n'est que premier nombre, avant le nombre de donne, sur deuxième nombre de donne. Ou, fitaria tania, donc il n'est que premier nombre, deux points, d'imana rapport, ou n'est que deuxième nombre. Dans le taratin, donc il n'est que bihom rapport. Premier nombre sur deuxième nombre, ou premier nombre, deux points. Deuxième nombre, deux points d'eau, le baran, rapport. Bien, voici quel exemple, exercice. Marianne possède 15 livres et Mona possède 25 livres. Trouve le rapport. La meule trouve le rapport, la tour nous ramène nos deux points. Deux points. Trouve le rapport. Entre Hasma Kouaïs, elle est ce que possède. اللي مع مريم في الأول وبعد كده منى بعديها. طب مريم كانت كم بيا؟ كنز. يبقى نكتب الكنز. ومنى كم بيا 25 نكتب ال 25. ده كده احنا كتبنا الرابور. في طريقة تانية وممكن نكتب الرابور انتر كي اللي مريم في الأول. يبقى مريم في الأول الكنز بعد كده منى اللي هي 25. بيا. نمرو بي. Trouve le rapport, نحط deux points, entre, اسمع كويس, اللي مين في الأول, ce que possède, مونة, يبقى نحط مونة في الأول, مونة كان معها كام, 25, et مريم, مريم كام, 15, أو ممكن نكتبها 25 sur 15, أوكي, عرفنا زي بنكتب الرابور, بيان, remarque, نخلي بقى من شوية حاجات كده, on doit mettre le rapport, à la forme plus simple. لازم نخلي الرابور على الفورم بلو سامبل. يعني ايه بلو سامبل؟ لو في سامبليفيكاسيون نعمله. لو ينفع يتبسط عن كده نبسطه. يعني نشوف الكلام ده. ناخد مثلا نمرو اه احنا كنا قلنا كنز رابور 25 اهو كنز رابور 25. هل الدو نمبر دول ينفعوا ديفيزي بار حاجه؟ يعني مثلا الكنز تنفع ديفيزي بار 2؟ لا. تنفع تزيد بار 3؟ وي. طب ال 25 اللي جنبها تنفع تزيد بار 3؟ لا. طيب الكنز تنفع تزيد بار 5؟ وي. وال 25 تنفع تزيد بار 5؟ برضه وي. يبقى الاثنين دول دو نمبر الكنز وال 25 الاثنين بينفعوا تزيد بار 5. يبقى في الحاله دي لازم اعملها تزيد بار 5. هو ده السامبليفي. ناخد الكنز نعملها تزيد بار 5 تبقى 3. ناخد ال 25 نعملها ديفيزي بار 5 تبقى 5. هو ده الفورم بلو سامبل. دايما لازم الرابور اخليه سو لا فورم بلو سامبل. لازم اوبليغاتوار. طب نخش نمرو 4. لو رابور نا با يونيتي. نخلي بالنا الرابور دايما ملوش يونيتي. يعني ما ينفعش احط جنبه كلمه متر او ديسيمتر او ليفر او اي حاجه. يعني مثلا احنا قلنا الرابور بين الدو نومبر 3 و 5. طيب ينفع اقول ليفر ايجيبسيان؟ لا طبعا الرابور مالوش يونيتي يبقى ممنوع ان انا اكتبها. اوتر ميثود ممكن نخلي الكنز فوق وال 25 تحت. طيب الدو نمبر دول ينفعوا ديفيزي بار كام؟ كل واحد فيهم بينفع ديفيزي بار 5. هنعمل ديفيزي بار 5 اون اي اون با النيميراتور والدينيميناتور. كنز ديفيزي بار 5 هتبقى ايجال 3 وتحت 25 ديفيزي بار 5 ايجال 5.
الرابور ممكن نكتبه 3 رابور 5 كده او 3 سور 5 كده الاثنين جوست. نمرو 2 تروف لو رابور سو لا فورم بلو سامبل. نمرو 1 2.3 رابور 5.75. طيب قلنا اي دو نمبر ممكن اكتبه مع الكالكولاتيس، يعني 2.3 رابور 5.75 ممكن اكتب دو نمبر على الكالكولاتيس هيطلع لي ريبونس. اوكي ما فيش مشكله. طب بس احنا عايزين نطلعها ايتاب بار ايتاب، نعرف ايه اللي بيحصل، ايه اللي بيعمله الكالكولاتريس. انا شايف هنا المشكله في فيرجول، وفي الدوزيام نمبر برضه في فيرجول، لازم نخلص من فيرجول. طيب الدوزيام شيفر هنا اللي هو 5.75 ده علشان نخلص من الفيرجول لازم اعمله فوا 100 علشان الفيرجول دي تمشي خطوتين ادروات تيجي في الاخر وتقع ما تبقاش موجودة. فهنعمل الدوزيام ترم فوا كومبيا فوا 100. طب نمسك البريمير ترم الاولاني اللي هو 2.3 فيه هنا فيرجول بس بعد الفيرجول في شيفر واحد، يبقى عشان نخلص من الفيرجول نعمله فوا 10. طيب يبقى النمبر الاولاني محتاج يتعمل فوا 10، النمبر الثاني محتاج يتعمل فوا 100، بس ما ينفعش اعملهم فوا نمبر مختلف، لازم النمبر اللي اعمله هنا اعمله هنا، العدل يقول كده جستيس. طيب فهنعمل الاثنين فوا اكبر نمبر، مين الجران الديس ولا الصون؟ الصون. يبقى نعمل الدو نمبر دول فوا صون علشان نخلص من الفيرجول. هناخد البريمير نمبر اللي هو 2.3 نعمله فوا صون، الفيرجول هتمشي خطوتين هتيجي بعد التروا ادي كده خطوة، ونحط زرو هتبقى دي سونترونت رابور. الثانية برضو الفرجل هتمشي خطوتين هتبقى 5.75. نبدأ بقى نعملها سامبليفي. هنا في زرو يبقى بينفع ديفيزي بار 5، وهنا في 5 يبقى بينفع ديفيزي بار 5، لأننا نعرف إن النمبر ينفع ديفيزي بار 5 إمتى؟ أما يكون اليونيتي زرو أو 5. فالدو نمبر هنا بينفع ديفيزي بار 5 نعملها ديفيزي بار 5. 230 ديفيزي بار 5 إيجال 46. 575 ديفيزي بار 5 ايجال 115، وممكن نعملها بالكالكولاتيس ما تقلقش خالص. طيب نبص تاني في حاجه تنفع ديفيزي بار الدو نمبر دول، ده 46 ودي 115. يعني هنا انت هتحاول كذا مره لكن ممكن ما توصلش وتقول لا هي خلاص خلصت كده. لا طب ايه رايك لو كتبناها على الكالكولاتريس هنلاقيها بتنفع، بس بتنفع على كام؟ تنفع ديفيزي بار 23. طب هل كلنا يا مسيو يعني اساتذه في المط عشان نعرف ان ده وده ينفع ديفيزي بار 23؟ لا انت اشتغل لغايه ما تقدر، وقفت اوكي روح للكالكولاتريس مفيش مشكله. انت جيت لغايه هنا لقيت الكارونسيس تنفع ديفيزي بار 2 لكن انا ما ينفعش ديفيزي بار 2، سون كانس تنفع ديفيزي بار 5 هنا ما ينفعش ديفيزي بار 5، عملت ادور ايه الحاجه اللي هنا وهنا مش لاقي. انما في الحقيقه تنفع ديفيزي بار 23 وهنا كمان ديفيزي بار 23، فنعمل الاثنين ديفيزي بار 23. طب انا مش عارف ان هي ميسيو تنفع ديفيزي بار 23، اكتبه مع الكالكولاتريس هيطلع لك ريبونس دو رابور 5، ما نقلقش خالص. اوكي طب نبص نمرو بيه برضه، هنا في مشكله الدو نمبر مش حلوين يا ميسيو، ده النمبر ده فراكسيونير والنمبر ده ديسيمال في فيرجول. طب تعال نمسك النمبر الاولاني اللي هو 1.35 ونشوف نتعامل معاه ازاي. ده علشان نخليه نمبر فراكسيون ده كده اسمه فراكسيونير، طب انا عايزه يبقى حاجه سير حاجه نمبر فراكسيون. السنك اللي تحت دي هنكتبها زي ما هي. طب والان تروا دول يا مسيو؟ طيب بص بقى هنتعامل معاها ازاي، هنعمل السنك فوا 1 بلس 3 اهي، سنك نعملها فوا 1 بعد كده بلس 3، سنك فوا 1 بلس 3 ادي سنك فوا 1 بلس 3. يبقى السنك هنكتبها زي ما هي اهي، بعد كده قلنا هنعمل ايه، سنك فوا 1 بلس 3، سنك فوا 1 بلس 3، سنك فوا 1 بلس 5 بلس 3 تبقى 8، يا فوق نكتب 8. ده كده البريمير نمبر. طب تعالى نشوف الدوزيام ترم 2.2. طب هنا في فيرجول عايز اشيلها، اوكي ممكن اعمل اشيل الفيرجول واعمل ديفيزي بار، بعد الفيرجول في شيفر واحد يبقى اعملها ديفيزي بار 10 تبقى 22 ديفيزي بار 10. طبعا في طرق تانية كتيرة ممكن كل واحد على حسب هو بيفكر ازاي.
يعني نخلي سينا دو نومبر فراكسيون، ممكن واحد تاني يخلي دو نومبر ديسيمو، كله صح ما تقلقش. طيب اما يكون عندي نومبر فراكسيون هعملهم ديفيزي، هنخلي البريمير نومبر زي ما هو، ادي الويت سانكيام، الرابور او ديفيزي نحولها نخليها تبقى فوا، والنومبر ده بنجيب الانفيرس بتاعه، الانفيرس يعني بنشقلبه، فالديس اللي تحت تطلع فوق والبندول اللي فوق تنزل تحت، او شقلبناها. بعد كده نعمل النيوميراتور فوا نيوميراتور، اللي فوق فوا اللي فوق، والدينيميناتور فوا دينيميناتور، اللي تحت فوا اللي تحت. ويت فوا ديس تبقى 80، بعد كده 5 فوا 22 تبقى 110. طيب نيجي بقى السامبليفي، هو انا شايف فوق في زيرو وتحت في زيرو، يبقى اللي فوق بينفع جوزيه بارديس واللي تحت ينفع جوزيه بارديس، فممكن اشيل الزيرو اللي فوق ده مع الزيرو اللي تحت ده. اوكي هتبقى ويت، ودي لما اشيل الزيرو هتبقى اونز، ممكن نكتبها ويت رابور اونز. طيب تروف لو رابور سو لا فورم بلو سامبل. برضه هنا بقى احنا قلنا اي دو نمبر يجوني ممكن اعملهم بالكالكولاتريس، هيديني ريبونس الفينال وهيقول لي الريبونس كذا. طب انا مش عايزك بقى تستعمل الكالكولاتريس، انا عايز اشوفك بتعرف تعمل سامبليفيكاسيون بمخك ولا لا. في الحاله دي اجيب لك بدل الدو تيرم تروا تيرم، تروا نمبر، ثلاث حاجات. اوكي يعني هنا ان دومي، تروا كار، دو تيار، ادي هنا تروا نمبر. هنا لازم اشتغل بقى بمخي، بس مفيش مانع اي حاجه عايز استعمل فيها الكالكولاتريس هستعملها، لكن ما ينفعش اعمل الترو نمبر كلهم على الكالكولاتريس. طب نبص نمرو سي، انا عندي هنا ترو نمبر، برضه في طرق كتيره زي ما بنقول، انا ممكن اشرح لك بطريقه، ميسيو او مدام تاني يشرح لك بطريقه تانيه، كله صح على حسب بنفكر ازاي. تمام فاحنا هنشوف طريقه سهله. في ناس ممكن تقول لك ترو هات لنا البي بي سي ام حاجات، الله انا بقى افتكر اللي درسته، انا ناسي الحاجات دي كلها، ما تقلقش من اي حاجه، تعال نفكر بطريقه جديده وسهله. طب انا هنا متضايق من مين في نمروسيه؟ انا متضايق من كل النمر اللي تحت، انا احب النمر الاونتي زي الان والدو والسنك والديس، ما احبش الفراكسيون والفيرجول والحاجات دي. طب فالبريمير نمر انا متضايق من الدو اللي تحت، كان نفسي ده يكون ان بس. طب والدوزيام متضايق من مين؟ من كاتر. والتروازيام متضايق من تروا. طب اعمل ايه؟ اعملهم فوا اكبر نمبر انا متضايق منه، انا متضايق من الدو والكاتر والتروا، مين اكبر نمبر؟ الكاتر، اروح اعملهم كلهم فوا كاتر، او خدت تروا نمبر عملتهم فوا ايه؟ كاتر. نيجي اول نمبر هنعمل الاندمي نعملها فوا كاتر، مفيش اي مشكله، لو خدت الكالكولاتيس كتبت انسر دو عملتها فوا كاتر هتطلع ايجال دو. ناخد دوزيام نمبر 3 كار هنعملها فوا 4 هنلاقيها طلعت 3. نيجي لتروازيام نمبر او ممكن نسميه تروازيام تيرم، كل واحد من دول بنسميه تيرم، بريمير تيرم، دوزيام تيرم، تروازيام تيرم. هناخد دو تيار نعملها برضه فوا 4 بس هنلاقيها طلعت 8 سور 3. هل كده التروا تيرم شكلهم حلو؟ يا مسيو دو جميله وحلوه والتروا جميله وحلوه، انما النمبر ده برضه انا متضايق منه. طب ايه اللي مضايقك فيه؟ مضايقني التروا اللي تحت دي يا مسيو، ولا يهمك انا متضايق من التروا، اروح عامل كلهم فوا تروا. هناخد بريمير نمبر او بريمير ترم اللي هي دو نعملها فوا تروا هتبقى سيس، ناخد دوزيام ترم اللي هي تروا نعملها فوا تروا هتبقى نف، هناخد التروازيام ترم اللي هو ويت تيار نعملها فوا تروا هتبقى ويت، وخلص على عرفنا ازاي لو النمبر فراكسيون اتصرف، وفي طرق تانية لحلها ما نقلقش لو حد شرحها لك بطريقة تانية. طب نمرو دي ان فيرجول ويت رابور ان فيرجول كارون كاتر رابور زيرو فيرجول سون ويت، برضه هنا ايه اللي مضايقنا؟ يا مسيو انا مضايقني الفيرجول، اول نمبر في فيرجول وهنا فيرجول وهنا فيرجول، واحدة واحدة. احنا عشان نخلص من الفيرجول بنعمل فوا، يا اما فوا ديس فوا سون فوا ميلا، فنمسك بريمير نمبر ان فيرجول ويت، بعد الفيرجول في كام شيفر؟ يبقى دي عشان اخلص من الفيرجول اعملها فوا ديس. نمسك دوزيام ترم ان فيرجول كارون كاتر، بعد الفيرجول في كام شيفر؟ دو شيفر، يبقى نعملها فوا دو زيرو يعني سون. طب تروازيام ترم بعد الفيرجول في تروا شيفر، يبقى نعملها فوا ميلا.
طيب أول نمبر بيقول لي عملني فوا 10، الدوزيام قال لي فوا 100، الترازيام قال لي فوا 1000، اتفقنا لازم كلهم يتعملوا في نفس النمبر، ما ينفعش واحد يعمله فوا 10 واحد يعمله فوا 100، كلهم نفس الحاجة. فهناخد أكبر نمبر عندنا اللي هو مين؟ الديس ولا الصون ولا الميل؟ الميل، يبقى نعملهم كلهم فوا ميل. اوكي هناخد اول نمبر انفرجل ويتا هنعملها فوا ميل، ممكن نعملها بالكالكولاتريس ما فيش مشكلة. اول فرجل تمشي ثلاث خطوات هتيجي بعد الويت، وبعد كده يبقى دي زرو تبقى ميل ويت صون. هناخد دوزيام ترم برضه هنعمله فوا ميل، هيبقى ميل كاتر صون كارونت. هناخد التوازيام ترم نعمله فوا ميل، هيبقى صون ويت. كده الترو نمبر بقوا حلوين ما فيهمش فيرجول ولا اي حاجه. نبدا نبص، لو كان في زيرو هنا وهنا وهنا من حقي اشيل الزيرو اللي هنا وهنا وهنا. طب هنبص ايه الحاجه اللي تنفع زي هنا وهنا وهنا. برضه ممكن نختلف، كل واحد وثقافته وعلمه ومستواه. خلينا بسطاء جدا، لو كان اليونيتي او الشفره على ايديا اليمين هنا ده زيرو او دو او كاتر او سيس او ويت، يبقى النمبر اللي قدامي ده بينفع ديفيزي بار دو. فهنا زيرو يبقى ده بينفع ديفيزي بار دو، هنا زيرو ده بينفع ديفيزي بار دو، هنا ويت ده بينفع ديفيزي بار دو، اروح اعملهم كلهم ديفيزي بار دو. ناخد بريمير شيفر مفيش اي مشكله، لو عملت ده ديفيزي بار دو بالكالكولاتريس متقلقش تبقى نفس. هناخد دوزيام نمبر او دوزيام تيرم نعمله ديفيزي بار دو هيبقى 720، تروزيام تيرم ديفيزي بار دو يبقى 54. طيب ده اوله زيرو وينفع ديفيزي بار دو، وهنا زيرو ينفع ديفيزي بار دو، وهنا كاتر ينفع ديفيزي بار دو، يبقى كله بينفع ديفيزي بار دو، نعمله ديفيزي بار دو تاني. بريمير ترم هيبقى 450، التاني 360، تروزيام ترم هعمله ديفيزي بار دو هيبقى 27. طب هنا في زيرو بينفع ديفيزي بار دو، هنا في زيرو ينفع ديفيزي بار دو، لا هنا سات ما ينفعش ديفيزي بار دو. احنا قلنا ينفع ديفيزي بار دو امتى؟ لو كان اليونيتي او الشفر على ايدينا اليمين ده زيرو او دو او كاتر او سيس او ويت، ده ولا حاجه من كل دول، يعني ما ينفعش ديفيزي بار دو. طب تعالى نشوف، هل ده ينفع ديفيزي بار 3؟ احنا امتى النمبر ينفع ديفيزي بار 3؟ هعمل الشفر كله بلس بعض، لو طلع النمبر بتاع البلس ده ينفع ديفيزي بار 3 او موجود في طبلة 3، يبقى النمبر اللي قدامي ده بينفع ديفيزي بار 3. تعالى ناخد مثلا بريمير تيرم 450، تعالى نعملهم كلهم بلس بعض، 4 بلس 5 نف، نف بلس 0 نف، يبقى ده كله بلس بعض يقال كام؟ نف. هل نف دي تنفع ديفيزي بار 3؟ اه موجوده في طبلة 3، 3 في 3. ناخد النمبر اللي بعده 360، نعملهم كلهم بلس بعض، 3 بلس 6 نف، نف بلس 0 نف، يبقى ينفع ديفيزي بار 3. ترازيام ترم 2 بلس 7 نف، بينفع ديفيزي، يبقى كلهم بينفعوا ديفيزي بار 3. ولو مش عارف ممكن استعمل الكالكولاتريس مفيش مشكله. ناخد بقى البريمير ترم نعمله ديفيزي بار 3 يبقى 150، الثاني قلنا هيطلع 120 دي هتطلع نف. يا ترى ينفعوا ديفيزي بار 3 تاني؟ نشوف، دول كلهم عاملهم بلس بعض ينفعوا ديفيزي بار 3. ولو مش عارف اسال الكالكولاتريس قول له 150 ديفيزي بار 3 هيقول لك 50، نمره حلوه اهو. طيب يبقى كلهم بينفعوا ديفيزي بار 3، 150 ديفيزي بار 3 تبقى 50، ناخد 120 ديفيزي بار 3 تبقى 40، ناخد النف ديفيزي بار 3 تبقى 3. طيب اظهر نمره عندنا هنا ده بينفع 3، لكن للاسف 40 ما تنفعش على 3، يبقى خلصت على كده. نمره 3، زينب ا 15 ليفر، ال ديبونس 7.25 ليفر، كالكول لو رابور انتر نمره ا، ce qu'elle dépense et ce qu'elle avait. Quelle est l'information qu'on a dans cet exercice? On va voir. Première chose, Zeynep A a combien? Elle avait 15 livres. Elle dépense 7,25. Alors, vous croyez le reste, c'est combien? Le reste, on a 15, moins le sarafeto, dépense. Il dit le reste égal 7,75 livres. كده عندنا كل المعلومات. اعتبر الاكزرسيس خلاص كده خلص. نمره A، trouve le rapport entre ce que dépense
et AV. Il a dit qui d'abord? Elmine l'aoul dépense. Il dépense combien? 7,25. Il écrit 7,25. AV, il y a qu'un mara combien? 15. Il écrit 15. Fille simplifiée. Ah, on peut connecter deux nombres à la calculatrice si tu as les nombres. Ah, on a fait deux nombres fois 100. Alors, on a fait deux chiffres après la virgule. On a fait deux fois 100, ça va être 725. On a fait deux fois 100, ça va être 1500. Dit, on va diviser par 5 ou par 5. 145. Et l'autre 300. On va diviser par 5 encore. Par 5, 29. Par 5, 60. Bien, numéro B. Ce qui lui reste, et c'est qu'elle avait. Il va dire reste d'abord, 7,25, et avait 15. La même chose en multiple fois 100. Simplifié, divisé par 5, divisé par autre 5, tu vas 31, 60. Numéro 4. Dans une classe, il y a 15 garçons et 20 filles. Calcul. D'abord, on a quoi? Numéro 1, il y a 15 garçons. Numéro 2, on a 20 filles. Alors, le nombre de tous les élèves de la classe, combien? Égal 15, les élèves, égale 15 plus 20, égale 35. Numéro A, trouve le rapport entre le nombre de garçons et de filles. Il a dit qui d'abord? Garçon, puis fille. Alors le garçon combien? 15. On met le 15 sous le garçon et le 20 sous les filles. Divisé par 5. Par 5 égale 3, par 5 égale 4. Fini. Numéro B. Le rapport entre le nombre de filles et le nombre d'élèves. Voilà, les filles, 20. Les élèves, il ne me donne pas les élèves, mais on a trouvé les élèves 35. Rapport 35. Les deux nombres peuvent être divisibles par 5. Par 5 égale 4, par 5 égale 7. Numéro 5. Le salaire mensuel d'un employeur dans une banque est 2000 livres. Il dépense 3 quarts de son salaire et économise le reste. Détermine. Bien. Salaire mensuel. يعني المرتب الشهري في واحد بيشتغل في بنك بياخد كل شهر 2000. طب هل بيصرف ال 2000 كلهم؟ لا، il dépense 3 quarts de son salaire، يعني بيصرف 3 quarts من المرتب بتاعه. طب ازاي نحسب بقى بيصرف كومبيان؟ ما يجيش واحد يقول لا ده بيصرف 3 quarts، لا هو ماليش بيصرف 3 quarts livre، ده بيصرف 3 quarts من السالير بتاعه. أول حاجة عرفناها السالير 2000 ديبونس كومبيان هناخد 2000 نعملها فوا 3 كار يدينا اللي هو ديبونس بيصرف تبقى 1500 ايكونوميز نعمل 2000 موان 1500 تبقى ايجال 500 نمرة A تروف لو رابور انتر سو كيل ديبونس يبقى اللي ديبونس في الأول اي سون سالير يبقى نحط ديبونس والسالير Il dépense combien? 1500. Le salaire 2000. Un chef et une fille 2 euros, 2 euros. Donc on échelle 2 euros dans le mandol, divisé par 100. Tu vas dire 15. Ou on était là 20. Deux nombres peuvent être divisibles par 5. Par 5 égale 3. Par 5 égale 4. Numéro B. Le rapport entre ce qu'il économise et son salaire. Alors économise combien? Économise c'est 500. Et salaire est 2000. On lève 2 euros. 2 euros divisé par 100. S'il reste 5, par 100 égale 20. Le deux nombres peu divisibles par 5. Par 5 égale 1, par 5 égale 4.